السلام عليكم خوتي خواتاتي، في فيديو جديد معكم الفنان ديالكم محمود ديالكم فؤاد القشيري في الحلقة الثالثة. قبل ما نبدا الفيديو صحفتكم ورمضان مبارك سعيد عليكم. يوم 12 في رمضان، نهار غادي نحط فيه الحلقة هذه غادي يكون في رمضان يمكن 19 ولا 20. نبدا معكم فيديو السكيتش ديال اليوم. هذا واحد deux couples، بنت ودري. هذا واحد الدري بغى يدي صاحبته واحد restaurant اللي معروفة وكبيره وفيها داكشي زوين. المهم قنعها، مشاو. ملي قعد هو بيها عيط على garçon. المهم طلبوا من المنيو شنو غادي ياكلو، لا هو ولا هي. صافي كلشي داز مزيان، كلشي داز هو هذاك. هو المشكل اللي كاين هو الدري ما عندوش مع الرومانسية، والبنت كتسنى منه شي ردة فعل، يعني كتسنى منه شي حاجة. يعني بنت عزيز عليها اللي يكون رومانسي معاها، فهمت؟ هو ما عندوش مع داكشي. هنا في كلكا غادي خلي حتى تسالي، غادي يبغي يبان فيها واعر زعما وعارف الرومانسية. خلي حتى سالات الماكلة ديالها والعشاء ديالها ويقول لها حبيبه شنو بان لك نوضو نشطحو على هاد الاغنية اللي طاقينا هنا في restaurant؟ قالت لي زوينة نشطحو عليها. كيتسناها تجاوبو تقول لي بطبيعة الحال. قالت لي لا ما غاديش نوض نشطح معاك، غادي نوض نمشي في حالي. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like واعجاب واشتراك في القناة، لا في يوتيوب ولا في انستغرام ولا في تويتر، حيت غادي نلوح الفيديو في انستغرام وتويتر اكس وفي يوتيوب. الا ما عجبكمش الفيديو ما ديروا حتى شي حاجة من هادشي اللي قلت لكم. فالاخر ديال الفيديو هادشي اللي قلتو دابا ما ديروا منو حتى شي حاجة. المهم رمضان مبارك سعيد عليكم ان شاء الله، باش ما تمنيتو بطول العمر والنجاح وصحة فطوركم، والله يتقبل صيامكم يا ربي. لا انا ولا نتوما، من تما كنقول لكم peace، تهلاو الى حلقة.